يا أيها الذين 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 آمنوا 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 كلوا من طيبات كلوا من طيبات كلوا من طيبات كلوا من طيبات ما رزقناكم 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 واشكروا لله واشكروا لله واشكروا لله واشكروا لله إن كنتم إن كنتم إن كنتم إياه تعبدون إياه تعبدون إياه تعبدون إياه تعبدون إنما حرم إنما حرم إنما حرم إنما حرم عليكم الميتة عليكم الميتة عليكم الميتة عليكم الميتة والدم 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 ولحم الخنزير ولحم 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 الخنزير الخنزير ولحم ولحم الخنزير الخنزير وما أهل وما أهل به لغير الله به لغير الله به لغير الله به لغير الله فمن اضطر فمن اضطر فمن اضطر فمن اضطر غير باغ غير باغ غير باغ غير باغ ولا عاد ولا عاد ولا عاد ولا عاد فلا إثم عليه فلا إثم عليه فلا إثم عليه فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم إن الذين إن الذين إن الذين إن الذين يكتمون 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 ما أنزل الله ما أنزل الله
ما أنزل الله ما أنزل الله من الكتاب من الكتاب من الكتاب من الكتاب ويشترون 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 به به ثمنا قليلا ثمنا قليلا ثمنا قليلا ثمنا قليلا أولئك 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 ما يأكلون ما يأكلون ما يأكلون ما يأكلون في بطونهم في بطونهم في بطونهم في بطونهم إلا النار إلا النار إلا النار إلا النار ولا يكلمه ولا يكلمه الله الله ولا يكلمه ولا يكلمه الله الله يوم القيامة يوم القيامة ولا يزكيهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم ولهم عذاب عليم أولئك الذي نشترى الضلالة والضلالة أولئك الذي نشترى الضلالة والضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذي